ستاد هذا الله يبارك qualité تاع ال gazon تاعو. L'équipe nationale algérienne, elle peut développer du bon football الله يبارك. زيد رانا في المغرب، بزاف سمعت ناس يقولوا لي بالك كي يقولوا هذيك الكلمة اللي دائما نسمعوها في les plateaux de télévision algériens، مؤامرة من هيك مؤامرة ما والو. المغرب خسروا مع نيجيريا، تسمى القجع بالقوة تاعو، بالمعرفته وبصرامته، وراهو نقولوها راهو كيما نقولوا رجل حديدي في القارة الافريقيه. Il a affronté المصاروه كاع les Africains، باش نقولوا كيما كان الحاج روراوة اللي تاني وقف tête المصريين في la CAF، في l'Afrique، وين حبوا. المهم دوكا القجع هو اللي راهو يدير كيما نقولوا راهو كلمته عنده، ماشي كلمته عنده، non seulement يخدم بلادو، لازم ي imposer روحو، c'est tout à fait normal. سما كان هو ما يخسروش، ما تخسرش المغرب مع نيجيريا في عقر دارها المغرب ب3-2، normal. وشفنا واحد الظلم تحكيمي صراحه. Alors نحو الحسابات هادو هنا وين حتلعب l'Algérie باذن الله. ان شاء الله الملعب هذا حيكون هو la qualification pour la Coupe du monde 2026 راح تكون في الامريكا، المكسيك والكندا، ومنا رايحين نتاهلوا باذن الله. هذا الملعب يناسبنا، وجهه نظر تاعي انا، كل واحد يهضر واش يحب، ما نسيب حتى واحد، فهمتي؟ وكان اللي راه معايا في هذه الفهمه هذه، ويقدروا يجوا beaucoup de supporters باش يناصروا في سبتمبر ان شاء الله المنتخب الجزائري هنا في المغرب، خير من تروح لغينيا الاستوائيه، راهي بعيدة على بلادك، و non seulement تتقابلك l'humidité ويقابلك سخانه، c'est ça l'Afrique، وحفايس واحد اخرين اللي نسناهم في القارة الافريقيه، وحنا رانا في افريقيا.